Donc, on va continuer notre formation sur les outils d'analyse des données. باش نحلو المعطيات ديالنا dans une entreprise pour bien sûr résoudre les problèmes. باش نحلو المشاكل. Parmi les méthodes utilisées, le diagramme d'Ishikawa, c'est le plus utilisé à l'échelle internationale. Donc, c'est une méthode japonaise. Il y a plusieurs noms pour la méthode, le diagramme d'Ishikawa. Parmi eux, je cite le diagramme, on appelle le diagramme cause-effet, l'analyse des causes, le diagramme en arrêt de poisson. يعني كما غنشوفوا من بعد في الشكل ديالو داير على شكل سلسول ديال الحوت، لذلك فكنسموه لو دياغرام اون اري دو بواسون. ايضا كنسموه the fishbone diagram. اذا كاع هاد لي نون ممكن نعطيهم لو دياغرام دي شيكاوا. شنو لوبجيكتيف ديالو؟ اناليزي، تحليل ويبين ليك لو رابور، العلاقه existante الموجوده entre un problème et toutes ses causes possibles. يعني تيبين ليك في واحد الدياغرام العلاقه بين واحد المشكل وجميع الاسباب الممكنه ديالو. بيان سور سي ان اوتيل غرافيك، يعني على شكل غراف تيبين لك جميع المشكل ديالك وجميع الحلول الممكنه باش يمكنني باش نعرف الاسباب ديال واحد المشكل ديال الكاليتي. Le diagramme d'Ishikawa, c'est un outil graphique qui sert à comprendre les causes d'un défaut de qualité. Il sert à analyser, يعمل على تحليل le rapport existant entre un problème et tous les causes possibles. يعني يعمل على إيجاد العلاقة بين مشكل وجميع أسبابه الممكنة. Donc, le diagramme d'Ishikawa permet de classer les problèmes, les causes d'un problème. يعني كيكلاسي لنا les causes de problème. وغنشوفوا إن شاء الله فيما بعد كيفاش تيكلاسيها. De faire participer chaque membre à l'analyse. يعني كنخليو الفرصة لجميع الناس باش يشاركوا في هاد الاناليز. لأن بيان سور هاد الدياغرام دي شيكاوا غيجي من بعد واحد لا ميثود دو ريكاي دو دوني. ولا ميثود دو ريكاي دو دوني لا بلو يوتيليزي واللي ادابتي الدياغرام دي شيكاوا هي في نظركم اكزاكتومون غتكون هي لو برين ستورمينغ. لان برين ستورمينغ كنجمعوا لي زيدي خاصنا نحلوها ونقسموها، كنعتمدوا على لو دياغرام دي شيكاوا. سيل تو بلي نسيت انا نعاود نذكركم بواحد لو نون اخر تقدر تلقاو عليه دياغرام دي شيكاوا كيتسمى لي 5 ام، ايضا كيتسمى لي 5 ام. فوالا دونك كيفاش كيكون كلاسي لي كوز اون غران فامي، تيقسم لينا المشكل لخمسه ديال العائلات، الاسباب لخمسه ديال العائلات. لي 5 ام سون كيقسم لنا الاسباب لي على ماتيير المواد، لو ميليو المكان، لي ميثود طريقه العمل، الماتيريال بحال لي زونجان، والعمال لي مان دوفر. دونك تري امبورطون هاد القضيه. دونك كومون فوالا كيفاش تيكون داكشي اللي سميناه اون اري دو بواسون. فوالا لي 5 ام، لو ميليو، les méthodes, les machines, la main-d'œuvre et la matière. Voilà l'effet. Donc, ces causes conduisent à un effet. On va dire un exemple, ou bien sûr, vous devez effectuer un autre exemple et vous devez m'envoyer ça sur le groupe WhatsApp pour faire la correction ensemble. Par exemple, je veux faire diagramme d'Ishikawa pour la consommation du carburant dans une voiture. Tout d'abord, je vais collecter l'ensemble des données en utilisant une méthode de collecte de données. Exemple, le brainstorming.
من بعد غندوزو ليطاب داناليز دو دوني، تحليل المعطيات. نستعملو على سبيل المثال لو دياغرام دي شيكاوا. كي غنديرو لهاد لو دياغرام دي شيكاوا باغ اكزومبل اسباب اللي كتادي للكونسوماسيون دو كاربيرون، استهلاك المازوت بزاف. مثلا لو ميليو تيب دو لا روت، كي دايره الطريق، واش الطريق مزفته مزيان، واش بيست ايتترا. لي كونديسيون كليماتيك، كي داير الجو، واش الجو مزيان ولا لا ايتترا. تيب دو تيران، واش التيران مقاد ولا فيه طلعات بزاف ايتترا. لا ميثود، هنا تنهضروا على لا ميثود، يعني لا ميثود طوموبيل كي دايره، المينتونونس ديالها، لي بنو شحال كيدوروا من دوره ايتترا. لا ماشين، نشوفوا لا ماشين واش هذيك الطوموبيله البريسيون ديال لي بنو مزيانه، واش الموتور مزيان، واش كنخدم بالكليماتيزاسيون، واش لو بوا ديالها كبير ايتترا. بالنسبه للبيرسون يعني نشوفوا الشيفور واش مزيان، واش الشيفور ستيل دو كوندويت تعرف يسوق مزيان، واش عنده انفورماسيون كيفاش يكونسومي مزيان لو كاربيرون، و تيب دو كونديكتور واش بروفيسيونيل ولا ديبيتون. هنا نشوفوا لي ماتيير، نهضروا على التيب ديسانس واش اسكيل دو كاليتي او با، نهضروا على التيب ديال لي زويل واش الزيت المستعمل مزيان ولا لا. اذا فوالا هنا قسمنا les causes ديال الكونسوماسيون دو كاربيرون en 5 M: le milieu, la méthode, les machines, les personnes et les matières. دونك اكتيلمون حاليا بالنسبه لي سوسيتي كيزيدوا واحد 2 ام اخرين، حولوها كيقولوا 5 ام 6 ام ولا 7 ام، 5 ديال لي زيم، 6 ديال لي زيم او 7 ديال لي زيم. شنو هما 2 ام اللي زادوا؟ هما الماني الفلوس والماناجمنت التدبير. اذا زادوا الناس، الا شفتوا 7 ام ولا سي ام ما تخلعوش، انها تزادت غير فقط الماني الفلوس وتزادت الماناجمنت. اذا merci pour votre attention. Si vous avez des questions sur le diagramme d'Ishikawa, n'hésitez pas de me contacter, je serai ravi à répondre à l'ensemble de vos questions. On se verra dans la prochaine vidéo dans laquelle on va parler des histogrammes. Merci.